يلا مساء الله خير. يلا والله بابا ما شاء الله. شوفوا منه والله عبسي. تعال والله عبسي. يلا بزين ما شاء الله تكين ما شاء الله. هلا بزاح. يا هلا والله ابو فهد. يا هلا وسهلا القصيم. والله يحييك والله وشرفتنا والله ابو فهد. احنا يزيدنا شرف ويعني امانه فخرت ومن اول احنا نفخر وابشرك صيتك واصل عندنا وعند غيرنا سواء بالكويت ولا دول المستعاون ولك متابعينك ولك محبينك. واشكرك ما شاء الله على هالروح الطيبه على الاستقبال الرائع. فتحت لنا محلك ووريتنا مقتنياتك وهذا دليل ايضا على طيب وكرم اخلاقك وحسن تربيتك. وعلى هنيك على الجساره والشجاعه رغم صغر سنك. انا هقيتك والله واحد شيبه دوني اكبر مني بشوي. الله يطول بعمرك. لكن ما شاء الله عليك شباب وتوك ما شاء الله عليك زين. وملا خليت دب ما قشمر اسد كسار ولا النمر ولا التايجر البنغالي ولا ذيابه لا الروسي ولا الذيب الجنوبي ولا الذيب الشمالي. ما شاء الله عليك وسعيد بلقائك واهنيك على هذه الروح الطيبه وعلى هالشجاعة والجسارة والبسالة في هذه الهواية النادرة للغاية. الله يسعدك. اللي ما في منك ممكن بالعالم الخليجي والعربي إلا القلة. الله يسعدك. أنت ما شاء الله مروض السباع وشفنا كل أنواع الحيوانات المفترسة الغير مهجنة والغير لكن أنت ربيتها وفي الأسر وزاوجت بينها وأنتجت منها. الله يسعدك. ولك من الخبرة ولك من الدراية الكافية اللي أنه تستحق أن تكون أنت فعلا سفير تسلم. لبلدك وسفير للقصيم خاصة والبريدة أيضا خاصة. الله يسعدك زين والله يكثر من جنسك إن شاء الله ونرى لك تعاون إن شاء الله مع أخوانك في الكويت ومع غير الكويت إن شاء الله. وعسى الله يوفقك إن شاء الله ويهنيك ويزيدك من نعيمة ويزيدك من هذه الهواية وتنميها للأفضل والأفضل والأفضل. ونبارك لك إن شاء الله في محلك الجديد بإذن الله لتنتقل عليه عشان يصير عندك أي